شنو هذا؟ يا خرا، شنو هذا؟ خبري السعيد هو أني أنا تم كتب كتابي على السيد حسام حبيب. ايه يا شيخ؟ ايه يا شيخ؟ ايه بقى يا شيخ؟ ربنا يهد المفتري يا شيخ. المصريين مساكن بغاو يحماقوا ملي شافوا شيرين رجعت للحسام عاود تزوجات به. يا غبية، يا حمقاء، يا أم المصحات النفسية، يا عبدة الذكور، يا متخلفة. هلا بدك تشرحي لي هلا، يعني انا ضيعت وقتي وطاقتي ودعاوية عشي فاضي واللي عملنا ترند على تيك توك كرمالك. تم كتب كتابي على السيد حسام حبيب. ضلينا ندافع عنك لحتى قلنا ححبسكن. شو صار؟ لانه كلهم حيوانات. وين رحتي بالمفهوم هيدا؟ وين؟ ما ايه هن شي غير شعرك. ليه قصيتي شعرك اذا حترجعي له؟ انا بفهم لما نقص شعرنا يعني بداية جديدة، حياة جديدة، مش بنرجع. انا حاسة بالخيانة، انا انخنت. وده حبي، ده حب حياتي. شدي علاه، هي طلباتكم؟ ما طلباتكمش باش تحاميو عليها. هو صراحه طلباتكم، خارجه وتتباكى ودير ليا وفعل ليا ونينيني ونينينا. حياتك وانت حرة فيها، بس ما تيجي تبكي لنا ترجعي، ها ما تيجي تبكي. ومن بعتذر لحسام عن كلام صدر مني في يوم من الأيام. هاكي. داروا المراسم ديال الجنازه على الكرامه ديال شيرين اللي ماتت. وده حبي، ده حب حياتي. كاين الدل وكاين شيرين. ايه ده؟ كرامة مين اللي متبعترة كده دي؟ انا لسه ماسحة يا بت. هو انت ما بتفهميش؟ ما بتحسيش؟ ما بتزهقيش يا بت؟ ده بهدلك وبهدلنا احنا شخصيا صحابك. ما عندكيش كرامة؟ والنبي يا عم محمد، والنبي بربع جنيه كرامة هنا، عشان الانسة هنا ما عندهاش دم. شيرين تحدت شعب على قدو على قبل هاد خونا هذا. الله يخرب بيتك، ليه يا بنت؟ انت هبله يا سكينه، انت هبله يا بنت، يخرب بيتك، ليه بتعملي الصدى يا سكينه؟ اجي عندك غنشوفو شي نهار دنيا باطمه الطياره رجعت للترك. حسام مقنع. وبعدين احنا كنا ناويين نعمل ده يوم السبت. ويلي حي، واش ندب حناكي ولا نتفاد جوج زغيبات اللي عندي على قلة الرجال؟ راكي شيرين شيرين. واحنا كان معمول لنا حاجة كبيرة قوي قوي. Women. وك عباد الله، اخترتو على كل شيء، امها، خوها، بناتها، كلشي صيفطاتهم. حسام يا حسام، حسام هو اللي كاين. واحنا كنا ضحية حاجة كبيرة قوي قوي، والحمد لله ربنا فكها بسلام. ما عرفنا واش ديك الساعه اللي كان مدير لكم شي حاجه ولا دابا اللي مدير لك شي حاجه اختي. وفعلا الا ما كانش شي واحد باغي يتبدل راه ما واخا ما عرفتش دير ليه كون كامل يتعاون عليه وما غيتبدلش. خاص الاراده تجي منه هو. خليو السيده تعالج les blessures ديالها، خليوها تعيش في علاقه toxique باش انها تبرا تلقى ديك الساعه شي علاقه اللي هي صحيه. خليو السيده تعيش التعلق او لا، واثقة من نفسيها، مش واخد بالك؟ شوف، أنا النهاردة عايزة أقفل صفحة حياتي الخاصة مع الناس، لأني الحقيقة أنا كنت السبب في إن الحياة دي اتفتحت عليهم، فتحت لهم. فكرتني غير في هذاك النوع ديال العيالات كيكون راجلها كيزلخها وكيجي شي واحد يحامي عليها كتقول ليه انت مالك راجلي، زماني بيني وبين راجلي وانت اش حرك شطاطتك. تكون شطه مطاها مع البراني وداك الراجل مقدرش تهز الراس. شوف، أنا النهاردة عايزة أقفل صفحة حياتي الخاصة مع الناس. ايوا سري اختي، سمعتوا؟ المره الجايه ما تدخلوا حتى شي واحد. اللي بغى يطلق يطلق، اللي بغى يموت يموت، اللي بغى يدير شي حاجه يديرها، صافي. شوف واسكت. اللي خرج يشكي عليكم قولوا الله اعلم، خرج يتباكى عليكم الله اعلم، ما شفتش ما سمعتش ما سوقيش. ومين اللي اقنع التاني؟ صراحة حسام. لا، واثقة من نفسيها، مش واخد بالك؟ ايه اللي حصل؟ مين اللي اقنع التاني؟ لا هي طبعا اقنعتني. صراحة حسام. لا هي طبعا اقنعتني. لا مختلفين من دابا، مازال حتى ما رجعوش هما مختلفين، شكون اللي طلب الاخر، شكون اللي حذر الاخر، شكون اللي رجع الاخر، ما عرفناش. كل واحد تيقول الاخر ماشي انا. وتكون عاد تا شيرين، يقدر يكون حسام تا هو باقي ليه شي مصلحة ولا شي plan. انا مالي اصلا، علاش كلشي حاكم عليهم بلي علاقة toxique؟ تخيلوا معايا دابا يكون هذا داكشي شي حب اسطوري بحال داكشي ديال روميو وجولييت ولا قيس وعبله. ممكن. Women.